السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا مزيانين. الوغ بالنسبه اليوم غادي نهضروا على الماناجمنت ديال التيم. الوغ بالنسبه لواحد القضيه، واحد جوج ديال الحوايج ما كنتش تطرقت ليهم في لا فيديو اللي دازت. دونك بالنسبه للبنت اللي كدير ليك لا كونفيرماسيون ولا البنات اللي كيديروا لك لا كونفيرماسيون، بالنسبه لابونمون ديال التليفون بيان سور انت اللي كتخلص لي فخي ديال التليفون. ميم لو تليفون بورطابل الا كانت عندك لا بوسيبيليتي باش انك تعطيها شي تليفون بورطابل يعني جديد تخصصو غير الخدمه، طون ميو. سينون راه تقدر تخدم غير بالتليفون ديالها في الاول. اوكي. مي بالنسبه لابونمون، دونك كيف ما قلت لك انت اللي كتخلص لابونمون ديال التليفون بورطابل. باش انا خدام بلي ليميتي. كاين ابونمون سون انغاجمون ديال اورانج يعطيوك لي زابيل ايليميتي، داير شي 200 درهم في الشهر، 200 درهم للشهر. داكور. دونك تيعطيك لي زابيل ايليميتي وكيعطيك شي 15 جيجا ديال الكونيكسيون، شي اس ام اس ايليميتي كنظن ولا شي حاجه بحال هكا. كاين هاد لوفر هادي. سينون تقدر تشوف دوطخ زوبيراتور. شوف انت اللي مسلك، شوف لي زوفر اللي كاينين وشوف اللي مسلكك. انا هذا هو باش خدام. اوكي. بالنسبه للخلاص ديال البنت اللي كدير لك لا كونفيرماسيون، انت كتشوف مع هذيك الساعات يا اما كل سيمانه يا اما كل 10 ايام يا اما مره في الشهر. داكور. بالنسبه لك انت غادي تعطيها ان صالير، كتجمع لها الصالير مع لا كوميسيون ديالها. كنت غادي تعطيها غير لا كوميسيون، دونك كتخلصها شاك سيمين ولا شاك ديزين ولا شاك كانزين ولا شاك موا، ولا شوف انت علاش باغي تفهم انت وياه. اوكي. بالنسبه للماناجمنت ديال التيم، نبقاو مركزين على لوبجيكتيف ديالنا. لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نغيدويو الوقت ديال الخدمه، ما نبقاوش محمقين راسنا بزاف ديال لي طاش. اوكي. سكيفاش شنو خصني لي كوموند يوصلوني يدوزو دون مانيير اوتوماتيك، يوصلوا البنت اللي شاده ليا لا كونفيرماسيون. ما كنصحكش انك تعطي لاكسي لاباج ديالك ولا الادز ماناجر ديالك ولا بو امبورت البنت اللي شاده لك لا كونفيرماسيون. علاش؟ كيف ما قلت لك، خليك ديما حاضر راسك من ديك القضيه ديال التجسس. داكور. الا عطيتي نتايا البنت باغ اكزومبل لاكسي لاباج ديالك، كاين بزاف اللي تيديروا هاد القضيه هادي، تيخلي البنت تجاوب ليه على لي كومونتير والمسائل وهادي. انا ما كنصحش بهاد القضيه هادي. علاش؟ كيف ما قلت لكم لا فيديو بوبليسيتير هي شي حاجه مهمه في البيزنس ديالك، شي حاجه مهمه في البيع ديال لو برودوي ديالك. لا فيديو بوبليسيتير شي حاجه اللي غادي تخدم عليها بزاف نتايا. داكور. انت فاش كتعطي لاكسي لديك البنت لاباج ديالك، تيكون عندها لاكسي لا فيديو بوبليسيتير اللي خدام بها. اوكي. دونك هذه شي حاجه اللي ما كننصحش بها. دونك ديك القضيه باش تعطي لاكسي لديك البنت لاباج ديالك وتدخل هي تيليشارجي لي كوموند او شي حاجه بحال هكا، ما كنصحكش انك دير هذه المساله هذه. سكيفي غادي اوتوماتيزيو هذا البروسيس باش دوك لي كوموند اللي كيجيونا باغ اكزومبل من ليدز ولا من شوبيفاي ولا بو امبورت، يدوزو دون مانيير اوتوماتيك البنت اللي شاده لنا لا كونفيرماسيون بلا ما نعطيوها لاكسي لاباج فيسبوك. داكور. هذا هو البرانسيپ. وبلا ما نبقاو حنايا اشاك فوا كنتيليشارجيو دوك الليدز ونصيفطوا لها دون مانيير مانويل. اوكي. باش نديروا هذه المساله هذه كنستعملوا واحد لابليكاسيون اللي سميتها زابير. داكور. هاد زابير هذه تيكون عندك اون ابليكاسيون اكس مع اون ابليكاسيون ايغريك، بغيتي تلي ما بيناتهم، هنا جات زابير هي اللي كدير لا ليزون ما بين هاد لي دو زابليكاسيون هادي. اوكي. حنا باش غادي نخدموا بزاف غادي نخدموا بلابليكاسيون فوالا لابليكاسيون جوجل شيتس. الوغ جوجل شيتس بالنسبه للناس اللي ما عارفينهاش هي بحال شكل اكسل مي اون ليني. داكور. يعني فيشي اكسل اللي تقدر تبارطاجيه مع دوطخ بيرسون. الا بغينا نخدموا ان فيشي اكسل كيبقى اور ليني، يعني كاع دوك لي دوني اللي غادي تدخلهم في داك لو فيشي اكسل يبقاو عندك. الا بغيتي تصيفطهم لون اوتر بيرسون خصك تصيفطهم دون مانيير مانويل، سوا باغ ايميل او لا فايا فيسبوك ولا بو امبورت. باغ كونطخ جوجل شيتس تحط لي دوني ديالك في ديك في هاد لا فوي دو كالكول، يعني كيف ما كتشوفوا هنايا في ليماج بحال شكل اكسل. داكور. وكاع لي دوني اللي كتحط كيبقاو اون ليني هنايا وتقدر تبارطاجيهم مع اون اوتر بيرسون. داكور. يعني اي حاجه حطيتها غادي تشوف هذيك لوتر بيرسون اللي مبارطاجي معاها هاد لا فوي دو كالكول هادي. داكور. دونك
غادي يجيو لي كوموند من فيسبوك اولا من شوبيفاي غادي تحطو دون مانيير اوتوماتيك فايا زابير في جوجل شيت. وهاد جوجل شيتس هذا هو اللي غادي نبارطاجيه مع البنت اللي شاده ليا لا كونفيرماسيون. اوكي هذا هو البروسيس. لي دوز ابليكاسيون اللي قلت لك غادي نليو بيهم زابير هما فيسبوك ليدز ديال فيسبوك اولا شوبيفاي على حسب باش خدام وجوجل شيتس. داكور سو غادي نستعملوا زابير باش نليو جوجل شيتس باش نليو فيسبوك اولا شوبيفاي مع جوجل شيتس. داكور دونك هذا هو البرانسيپ باش غادي نخدموا. سو الفيشي اللي غادي نبارطاجيو مع البنت اللي شاده لنا لا كونفيرماسيون غادي يكون فيه لو نون كومبلي ديال لو كليون ديالنا، نيميرو التليفون ديالو، لا فيل ديالو. غادي تحط هي ديك الساعات لو ستاتيو ديال لا كوموند، واش تكونفيرمات واش با د ريبونس واش انجوانيابل بو امبورط. ديك الساعات لي كوموند اللي كونفيرمي غادي تكون عندهم غادي تحط لادريس ديالهم. داكور وغادي نديرو هنايا الا كان عندها دي كومونتير بغات تحطهم باش تبقى عاقل عليهم. يعني باغ اكزومبل قال لها الكليون راه بغيت لا كوموند توصلني باغ اكزومبل مع 10 الصباح تنخرج من الخدمه حتى ل 4 دونك توصلوا ليا مور 4. دونك اي كومونتير كان ابروبو د لا كوموند يتحط هنايا. اوكي سو هنايا غادي يوصلها دون مانيير اوتوماتيك كيف ما قلنا نون كومبلي ديال لو كليون، نيميرو التليفون ديالو ولا فيل. هادشي هذا اللي كنا قلنا حنايا في الليدز ديال فيسبوك الا مازالين عاقلين. اوكي سو هي غادي تتصل هاد لي دوني هادو غادي يجيو تحطوا هنايا دون مانيير اوتوماتيك كيف ما قلت لكم فايا لابليكاسيون زابير. اون فوا غادي تتصل غادي تحط هي لو ستاتيو هنايا، لي كوموند اللي كونفيرمي غادي تعمر لهم لادريس، ولا كان عندها شي كومونتير غادي تحطو هنايا. اوكي الوغ بالنسبه لي ستاتيو اللي تيكونوا غادي تكون لا كوموند يا اما كونفيرمي يا اما انولي اتصلت به وقال لا ما بقيتش باغي لا كوموند، يا اما غادي تكون عندنا با د ريبونس اتصل به ما غاديش تجاوب ما غاديش يجاوب، يا اما غادي يكون انجوانيابل يعني حطنا النيميرو باغ اكزومبل غلط او لا هذا، يا اما ريبورتي. دونك جينيرالمون هادشي اللي كيكون ريبورتي يعني اتصل بها قال لها باغ اكزومبل ما واجدينش ليا الفلوس دابا حتى من هنا 3 ايام باغ اكزومبل. داكوغ اولا راني مسافر دابا ولا غدا غادي نكون مسافر اولا بو امبورط تيجيو دي كا بزاف بحال هادو. اوكي سو جينيرالمون لي ستاتيو ديال لا كوموند اللي كيكونوا هما هادو. اوكي سو نقاد هادشي هذا شي شويه. فوالا بالنسبه للستاتيو غادي نديرو الفاليداسيون ديال لي دوني. دونك باش ما تبقاش اشاك فوا كتكتب كونفيرمي با د ريبونس هذا غادي تكون غير فاليداسيون. لا ليست هي هادي. اوكي ريفوزي لا سيزير اونغيستري. سو اون فوا غادي تجي لهنايا ما تبقاش اشاك فوا كتعمر لو ستاتيو تكتب كونفيرمي وهذا يسوفي دو فاليدي بهاد لا مانيير هادي. وهاد القضيه هادي غادي تعاوننا في واحد الحاجه واحده اخرى. هنايا غادي نديرو واحد لو طابلو. داكوغ غادي تكون فيه هنايا نومبر ديال لي كوموند باش نيفاليو لا بيرفورمانس ديال هاد البنت هادي اللي كدير لا كونفيرماسيون. اوكي هنايا هاد لو بتي طابلو كيف ما قلت لكم باش كان ايفاليو لا بيرفورمانس ديال هاد السوبوردوني هادي ديال هاد البنت اللي شاده لنا لا كونفيرماسيون. دونك واحد الحاجه اللي ما كنتش هضرت عليها هي لي زوبجيكتيف. داكوغ شنو كتسنى من هاد لا بيرسون خصك تقول لها شنو كنتسنى منك. داكوغ البورسونتاج ديال الكونفيرماسيون كيف ما كنت هضرت لكم عليه ما خصوش يهبط على 50%. داكوغ سو خصكم تحددوا مع هاد لي شيفر من الاول تقول لها راه المينيموم اللي خصك تجيبي ليا 50% ديال لا كونفيرماسيون. اوكي
غتقول لها باغ اكزومبل الا جبتي ليا ما بين 50 و 55% راه عندك الثمن اللي اتفقنا عليه داكوغ، ما غادي نزيدك ما غادي نقصك. جبتي من قل من 50% غادي نقص لك قدا، جبتي فوق 55% ديال لا كونفيرماسيون غادي نزيد لك قدا. ديما عطي لي بيناليتي وعطي لي كوميسيون داكوغ. الا جبتي ليا هاد الشيء هذا اللي تنقول لك راه ما غادي نزيدك ما غادي نقصك، جبتي قل من هاد الشيء هذا غادي نقص لك قدا، جبتي اكثر من هاد الشيء هذا غادي نزيد لك قدا. انت دير ديك الساعات كالكول ديالك. هاد المساله هادي كديبوندي على حساب لا مارج بينيفيسيير اللي عندك في لو برودوي داكوغ. كتبيع برودوي ديال 200 درهم وعندك فيه مارج بينيفيسيير ديال 50 درهم، ماشي كتبيع برودوي ديال 600 درهم وعندك مارج بينيفيسيير ديال 300 درهم داكوغ. سي با لا ميم شوز. دونك نتايا لي كوميسيون اللي غادي تعطيو لي بيناليتي اللي غادي دير كيديبونديو على لا فالور ديال لو برودوي ديالك وعلى لا مارج بينيفيسيير اللي عندك في هاد لو برودوي داكوغ. مي لوبجيكتيف الحاجه المهمه هي انه يكونوا هاد لي دو بارامتر هادو اللي قلت لك ديال دي بيناليتي ويكونوا دي كوميسيون. اوكي. وبالنسبه لهاد لو بورسونتاج دو كونفيرماسيون راه ميم سي حنايا كنحسبوه في داك لو فيشي اللي بارطاجيت معكم في داك البرودكت مانجمنت فايل، مي كنحطوه هنايا قدامها، فهمتي؟ قدامها هي شحال كدير باش ديما كتبقى كتيفاليو راسها داكوغ. هنايا بالنسبه للنومبر ديال لي كوموند خصنا تكون لا سيزي اوتوماتيك. دونك هنايا غادي نستعملوا هاد لا فورمول ان بي فال كامل. دونك هنايا النومبر ديال لي كوموند شحال من كوموند دخلات. دونك حنايا انا درت باغ اكزومبل يحسب ليا شحال ديال لي فالور كاينين هنايا داكوغ في هاد لا كولون هادي، باسكو لي كوموند قلنا تيدخلوا دون مانيير اوتوماتيك. سكي في ادخل باغ اكزومبل سميه هنايا راه اون كوموند ها هو يحسب، سميه هنايا عاود راه اون دوزيام كوموند لا ميم شوز. اوكي. هنايا غادي نحسبوا شحال من كوموند تكونفيرمات. الوغ بالنسبه لي كوموند كونفيرمي دونك كيفاش غادي نديرو؟ غادي نستعملوا هاد لا فورمول ان بي سي. دونك غادي يحسب لنا شحال من فالور كاينه هنايا، ولكن كاينه اون كونديسيون. لا كونديسيون هي هاد لا فالور هادي تكون كونفيرمي، باسكو حنايا اللي انتريسي اننا نحسبوا غير اللي كونفيرمي ماشي انولي ولا با دو ريبونس ولا انجوانيابل ولا ريبورتي داكوغ. سكي في هاد لا كونديسيون هادي كندير هنايا بوين فيرغول، كنحل هاد لي كروشي هادو وغادي ندير كونفيرمي. اوكي. وغادي نسد لا بارونتيز فوالا. دونك كنجي لهنايا باغ اكزومبل ندير هنايا جو سي با هنايا كانت انولي، هنايا با دو ريبونس، هنايا عندي كونفيرمي ها هما عندي 3 ديال لي كوموند كونفيرمي. اوكي. دونك نومبر دو كوموند باغ اكزومبل جو سي با ما 7 هنايا اللي عندي لي كوموند كونفيرمي. دونك هنايا يجي يحسب لنا البورسونتاج دو كونفيرماسيون. دونك اللي غادي يكون هو دونك عندنا لي كوموند اللي كونفيرمي divisé par le nombre total des commandes multiplié par 100. Donc 42% pourcentage des commandes là. Ok. Donc هادشي اللي كاين هنايا. نمشيو نديرو سيتين اب ديال زابير باش يدوزونا les commandes d'une manière automatique. Donc, une fois تدخل zapier.com غادي تكليكي على ساين اب. زابير كيعطيك 14 يوم ديال ليسي، ان اسي غراتوي. موراها كتكون شي $20 تقريبا، شي 19 فاصله شي حاجه. اوكي. باش نتسجلو باش كتسجل بالايميل ديالك، السميه والكنيه. دونك هذه هي الداشبورد ديال زابير اللي كيعطيك مور ما كتسجل. كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون، تقريبا كاع لي زابليكاسيون اللي غادي تقدر تحتاجهم غادي تلقاهم هنايا. دونك لابليكاسيون اللي كتهمنا حنايا، لي زابليكاسيون باش غادي نخدمو هما جوجل شيتس داكور، ولابليكاسيون الثانيه دونك فيسبوك ليدز. فوالا ليد ادز. هادو اللي كيعطيوكم بريميوم هما اللي كيحتاجوا انكم تخلصوا ليهم هذوك $20 اللي قلت لكم مور ما كتسالى ديك 14 يوم. اوكي. دونك هادو هما باش غادي نخدمو فينيش سيت اب. اوكي. فوالا.
فوالا دونك حنايا شنو بغينا نكونيكتيو لابليكاسيون فيسبوك ليد ادز مع جوجل شيتس. اوكي دونك when this happens فاش يدخلنا واحد ليد جديد شنو نديرو؟ الاكشن اللي غادي تكون هي create spreadsheet row. اوكي دونك use app. دونك هنايا اول حاجه غادي تكونيكتا بلو كونت فيسبوك ديالك. دونك الكونت فيسبوك اللي مخدم فيه الادز ماناجر واللي فيه ديك لاباج فيسبوك ومكريي به دوك الليدز ديالك. اوكي داكور اون فوا كتكونيكتي لو كونت فيسبوك ديالك دونك كنجيو لهنايا ونديرو كونتينيو. هنايا غادي نسيليكسيونيو لاباج. دونك لاباج ديالنا موراها كنسيليكسيونيو الليد اللي بغينا اوتوماتيزيوه. داكور دونك السميه ديال الليد ديالنا ديال الفورمولير ديالنا هادوك اللي كريينا. داكور موراها غادي نجيو نديرو كونتينيو. تيستي واش كلشي هو هذاك. اوكي بارفي. مورا غادي ندوزو لابليكاسيون الثانيه باش نديرو لها السيتين اب حتى هي اللي هي جوجل شيتس. داكور دونك لابليكاسيون هي جوجل شيتس. هذا هو الايفنت اللي بغينا يدار. دونك هنايا غادي نتكونيكطاو بالكونت جوجل شيتس ديالنا. داكور موراها غادي ندوزو نكملو السيتين اب ديالنا. دونك هنايا الدرايف الا بغيتي لي كوموند ديالك تسجلهم عندك في جوجل درايف. اوكي هنايا كتختار شنو السميه ديال الفيشي. داكور هنايا كنا درنا ديك فوي دو كالكول سون تيتر الا كنتو عقلتو هي باش كنا هادي ها هي فوي دو كالكول سون تيتر ما كناش اختارينا السميه ديالها. وهنايا كيعطيك تختار شمن فوي بغيتي. داكور من هاد الفيشي هذا فوي دو كالكول سون تيتر هنا كاين بزاف ديال لي فوي. دونك في الحاله ديالنا كاينه اون سول فوي. دونك غادي نجيو لهنايا نديرو فوي 1. فوالا اوكي دونك هنايا بالنسبه عطانا كاع هادشي هذا اللي مدخلين في لا فوي نيميرو 1. دونك نون كومبلي نيميرو فيل ستاتيو ادريس كومونتير. دونك بالنسبه لو نون كومبلي شنو غادي نعمرو هنايا؟ لو نون كومبلي بغينا ندخلو الفول نيم. اوكي بالنسبه للنوم غادي يدخل ليه الفون نمبر. بالنسبه لافيل غادي يدخل المدينه. لا هنايا قلبنا هادشي هذا باسكو كنا دخلناه بالعربيه. دونك هنايا غادي تكون الاسم الكامل. دونك هذا باش هنايا باش كنكونيكطيو هادوك لي دوني ديال الليد باش يدخلوا اوتوماتيكمون لكل كولون. داكور دونك هنايا في الليد اللي كنا قدينا الاسم الكامل. كنا قدينا هادشي هذا بالعربيه. داكور دونك الاسم الكامل. بالنسبه للنوم درنا رقم الهاتف. وبالنسبه لافيل درنا المدينه هكا. دونك هادو هما لي كولون اللي بغينا اوتوماتيزيو. دونك غادي هاد لي كولون هادو هما اللي غادي يعمرو دون مانيير اوتوماتيك نون كومبلي نوم ولا فيل. داكور هاد ستاتيو ولا ادريس ولي كومونتير غادي تعمرهم البنت اللي مكلفه لنا بلا كونفيرماسيون. سكيفي هادو كاملين غادي يبقاو خاويين. اوكي
فوالا غادي نتيستيو ونشوفو هادشي واش خدام. فوالا نجيو لهنايا، ها هو داز هادشي هذا دون مانيير اوتوماتيك. اوكي سو فاش غادي تجي نتايا غادي تلقى لي كوموند داخلين بهاد لا مانيير هادي. داكور دونك اون فوا تقاد الزاب ديالك يسوفي باش دير ليه تيرن اون هنايا. وصافي راه خدام دابا، يعني كاع الليدز اللي غادي يجيو غادي يدوزو دون مانيير اوتوماتيك لهاد الفيشي هذا وغادي تحطو بهاد الشكل هذا هنايا. لا ميم شوز بالنسبه لشوبيفاي، غادي تدخل لزابيير تقلب على شوبيفاي وغادي تكونيكتيها مع جوجل شيتس وتخدم بلا ميم بروسيدور، حتى شي حاجه ما كتبدل. اوكي هنا واحد الحاجه وحده اخرى، واحد الحاجه مهمه خصنا نهضروا عليها، سي كو فاش كيجيو هنايا كتلقى لي كوموند. دونك عندنا كوموند نيميرو 1 طان لا فيل هنايا. انا عندي دي فيل اللي فيهم لي ليفرور وعندي دي فيل اللي ما فيهمش لي ليفرور. اوترومون دي شي حاجه غادي تصيفط مع لي ليفرور، شي حاجه اخرى مع امانه. خدم انت كيف ما بغيتي. الطريقه باش كنخدم انا سي كو كندير واحد لافوي جديده. داكور تنقول للبنت اللي شاده ليا الكونفيرماسيون عندنا لي ليفرور باغ اكزومبل في 10 11 مدينه، 9 10 بو امبورط شحال ديال المدن عندنا. غادي نقول لها عندنا ليفرور في المدينه الفلانيه، الرباط، قنيطره، مكناس. هادي اي كوموند جات اور هاد لي فيل هادو راه غادي تصيفط باغ امانه. داكور سكيفي غادي تجي تشدي هاد لا كوموند هادي ديري لها كوبي وتحطيها في الفيشي ديال في لافوي ديال امانه. داكور دونك كندير واحد لافوي خاصه غير بلي كوموند ديال امانه. دونك كتجيو هنايا كتكون فيها حتى هي لا ميم شوز. دونك نو كومبلي هنا في امانه قلنا كنديروا لا كونفيرماسيون جوج المرات. دونك كندير الكونفيرماسيون الاولى. داكور واش سي كونفيرمي ولا لا، موراها لادريس، موراها لا كونفيرماسيون الثانيه، وموراها عاد لو ستاتيو. داكور دونك هنايا فاش غادي تلقى هي واحد لا كوموند لي اور لي فيل اللي عندنا فيهم لي ليفرور، غادي دير لا كوبي غادي تحطها هنايا كولي. داكور الكونفيرماسيون الاولى لا ميم شوز غادي دير سيتين اب ديال هذا الشيء هذا باش تكون غير باش تكون ديك لا سيزي اوتوماتيك بحال كيف ما درنا هنايا. اوكي لا كونفيرماسيون الاولى الا تكونفيرمات تشد لادريس، عطيني لادريس. الكونفيرماسيون الثانيه وي او نو، حتى تكون الكونفيرماسيون الاولى والكونفيرماسيون الثانيه وي عاد تصيفط لا كوموند، عاد اكسبيديا باغ امانه. داكور وهنايا تقدر تزيد واحد الكولون هنايا ديال الكود ديال امانه. داكور الكود ديال هذاك الكود اللي كنت وريتكم اللي تيكون في ديك الورقه ديال امانه. داكور دونك بالنسبه لي كوموند اللي كونفيرمي، لي كوموند اللي كونفيرمي كيتبارطاجاو مع لي ليفر. بعدا نديرو ريكاب ديال هادشي اللي كاين هنايا. هنا عندنا ان طابلو اللي كيدخلوا فيه لي كوموند دون مانيير اوتوماتيك فايا لابليكاسيون زابير، ستاتيو ديال لا كوموند، لادريس ديال لو كليون فين بغيتو توصل بها. وهنايا اي كومونتير عند ديك البنت ابروبو ديال ديك لا كوموند. داكور وهنايا عندنا واحد البتي طابلو باش كان ايفاليو لا بيرفورمانس ديال هاد البنت هادي. لي كوموند اللي جاو اور لي فيل اللي عندنا فيهم لي ليفرور كيمشيو لهاد لافوي هادي. داكور باش يتكونفيرماو جوج المرات. اوكي بالنسبه لي كوموند اللي كونفيرمي هنايا بيان سور فاش كنكمل الخدمه على هاد لو فيشي هذا كندير لي بارطاجي هنايا. داكور دونك كنختاروا ليه شي سميه باغ اكزومبل كونفيرماسيون، نديرو انغيستري. مورا غادي نختار الايميل اللي بغيت نبارطاجي معاه هاد لو فيشي هذا. اوكي سو ديك الساعات غادي يكون الايميل ديال البنت اللي شاده لك لا كونفيرماسيون. اون فوا كتبارطاجي معاها راه تيكون عندها لاكسي لهاد لو فيشي هذا. بالنسبه لي كوموند اللي كيتكونفيرماو، لي كوموند اللي كيتكونفيرماو انا شنو كندير؟ لا ميم شوز تيكون فيشي بحال هاد الفيشي هذا ديال الشيت اللي متعلق بلي كوموند تيكون بارطاجي بيني انا وبين البنت اللي شاده ليا لا كونفيرماسيون. داكور تيداروا دوطخ فيشي اللي بارطاجي مع لي ليفرور. داكور تيكون فيشي واحد اخر
نبارطاجي باغ اكزومبل ليفرور ديال الرباط، نبارطاجي بيني انا بين البنت ديال لا كونفيرماسيون وبين لو ليفرور ديال الرباط. داكور، حتى هو تيكون فيه لا ميم شوز، نون كومبلي، نيميرو، فيل و لادريس، وإلا كان شي كومونتير حتى هو كديروا لا ميم شوز، وكدير بتي طابلو هنايا باش كتيفاليوي لا بيرفورمانس ديال لو ليفرور ديالك، حتى هو خص يجيب فوق 50%، وحتى هو خدم معاه بلي كوميسيون. داكور، دونك كتمشي تخدم لو ميم طابلو اللي غادي يكون بارطاجي بيناتكم بثلاثه. دونك لي كوموند اللي كونفيرمي كتمشي هي كدير لهم كوبي وكتحطهم في هذاك لو فيشي اللي بارطاجي مع لو ليفرور باش يمشي هو لا غد ليه ولا في لو ميم جور باش يليفريو. داكور، دونك هذا هو البرانسيپ ديال الخدمه. داكور، دونك نديرو ريكاب ديال هاد الشيء هذا كامل اللي قلنا. دونك الهدف ديالي من التاسيس ديال التيم هو انني نغيدوي الوقت ديال الخدمه ديالي. اوكي، سو pour ce faire non seulement كنجيب وحده اللي تكونفيرمي ليا، مي خصني اوتوماتيزي هاد الشيء هذا كاع كامل. داكور، دونك باش اوتوماتيزي كندير واحد الكونتاكت ما بين التيم ديال لا كونفيرماسيون مع التيم ديال لا ليفريزون. داكور، ونكلف التيم ديال لا كونفيرماسيون بلا طاش ديال السويفي. داكور، هما اللي يبقاو تابعين لا كوموند مع لي ليفرور حتى توصل. داكور، مساله وحده اخرى هي انه لي كوموند خصهم يدوزو دون مانيير اوتوماتيك، يوصلوا دون مانيير اوتوماتيك للتيم ديال لا كونفيرماسيون. ما بقاش انا عاد كنضيع وقتي باش نصيفط اشاك فوا لي كوموند. داكور، بور سو فير كنستعمل لابليكاسيون زابير اللي كتلي ليا فيسبوك ليدز اولا شوبيفاي مع جوجل شيتس. داكور، باش لي كوموند كيدخلوا ديريكتومون للفيشي جوجل شيتس اللي تيكون بارطاجي بيني انا وبين البنت اللي مكلفه ليا بلا كونفيرماسيون. داكور، دونك هاد الفيشي هذا كيدخلوا ليه دون مانيير اوتوماتيك، السميه، النيميرو التليفون، لا فيل، هي كتعمر الستاتيو لادريس ولي كومونتير اللي عندها هنايا. اوكي، ان بتي طابلو هنايا باش كنحسبوا باش كنيفاليو لا بيرفورمانس ديال هاد البنت هادي اللي مكلفه لينا بلا كونفيرماسيون، باش نشوفوا واش يكون شي بايمون عادي او لا يكونوا دي بيناليتي او لا دي كوميسيون. داكور، فيشي واحد اخر تيكون خاص بلي كوموند اللي غادي تصيفطوا باغ امانه، واللي تتكون لا كونفيرماسيون بالنسبه لهاد لي كوموند هادو تتكون الكونفيرماسيون جوج المرات. داكور، بالنسبه لي كوموند اللي كونفيرمي كيتحطوا في ان اوتر فيشي اللي تيكون بارطاجي بيناتكم بثلاثه، انا كبيزنس اونر مع تيم ديال الكونفيرماسيون، بنت وحده ديال الكونفيرماسيون مع ليفرور واحد ديال كل مدينه. داكور، دونك الا عندي باغ اكزومبل 9 ديال لي ليفرور غادي يكونوا 9 ديال لي فيشي. اوكي، سو لي كوموند اللي كونفيرمي كيتحطوا في داك لو فيشي تيكون لو ميم كو هاد لو فيشي هذا افيك ان بتي طابلو بور ايفالوي لا بيرفورمانس ديال هذاك لو ليفرور، وتا هو غادي نخدموا معاه بنفس لا استراتيجي اللي خدامين بها مع البنت اللي مكلفه لينا بلا كونفيرماسيون. داكور، دونك هادشي اللي كاين كونسيرنون تيم و كونسيرنون لوتوماتيزاسيون ديال البيزنس. دونك الا وصلتي لهاد لو نيفو هذا، الا وصلتي لهاد لوتوماتيزاسيون هادي، راه غادي تكون عندك او موين واحد الساعه حتى ساعتين ماكسيموم ديال الخدمه في النهار. داكور، كلشي تيكون اوتوماتيزي، البيع لي كوموند كيتليفراو بوحديتهم، كاين الناس اللي متبعينهم. داكور، البنات ديال الكونفيرماسيون راهم كيديروا لا كونفيرماسيون، كيديروا السويفي حتى كتوصل لا كوموند، كلشي تيكون عندك اوتوماتيزي. انت سير قابل شي حاجه اخرى، قابل غير داك الشيء الكبير وسير بيلدي مع راسك بيزنس واحد اخر. اوكي، دونك هذا هو البرانسيپ ديال التيم ديال لوتوماتيزاسيون. وحتى الا كنتي يلاه غادي تبدا حط هذا كاوبجيكتيف، يعني ميم سي في الاول ما يكونش عاجبك هذا الشيء هذا ديال اشاك فوا تبقى كتهز التليفون وتصل نتايا وهذا، مي حط هذا الشيء هذا قدام عينيك بلي هذا الشيء هذا راه غادي يكون بوندون واحد لا بيريود، موراها غادي تسالي، غادي تجيب واحد التيم اللي غادي تكلف بهاد لا كونفيرماسيون هذه بلاصتك، وانت غادي تهنى من هذا الصداع الراس هذا كاع كامل. اوكي، سو هادشي هذا اللي كاين، ونشوفكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيها على لا كرياسيون ديال لا سوسيتي و لامبورطاسيون ديال لي برودوي من لاشين.